Just you, 'cause عسلامة البنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله يا ربي الكلكم تكونوا بالف خير وانتم تشوفوا في الفيديو متاع اليوم. رجعت لكم في فيديو جديد ان شاء الله يعجبكم. اذا كنت جديدة في القناة مرحبا بيك، نورتنا. متنساوش باش تشتركوا وباش تفعلوا الجرس باش توصلكم كل حاجة جديدة اني نهبطها، وما تنساوش زاده باش تدعموني بالجيمات نتاعكم و les commentaires. فيديو اليوم ان شاء الله باش يكون night time routine، روتين مسائي، باش نشارك معكم الحاجات اللي نعملها من اول ما نحط العشاء لاخر الليل لين نجي نرقد. donc اذا كانكم intéressés خليكم مع الفيديو. donc كيما شفتوا معايا من اول فيديو حطيت العشاء. عشانا لليوم كان حاجة خفيفة وبنينه في نفس الوقت. كان عندي دجاجه déjà مفوحتها من البارح، خرجتها وفوحتها، شخشختها هكا بالفاح وباتت في الفاح نتاعها في الفريجيدير. قبل ما نطيبها زدت قصيت لها برشا بصل وحطيت لها سنة ثوم وكليل اخضر وطيبتها في ال four. خذيت وقتها ما شاء الله لين هبطت زبده. وزاد عندي سلايط حاضرين، عندي سلطة خضراء وسلطة عدس déjà محضرتهم من اول الجمعة مع الماكلة ذيك اللي استنستو بيا اللي نحضرها في اول الجمعة متاع جمعه كامله. Juste مش مفوحين، مديت فوحتهم وعملت sur place سلطة روز بالخضره. الروز خاطر ما ياخذش معايا وقت donc نطيبو sur place. زدت طيبت معاه شوية خضرة وكهو. هذاك هو عشانا لليوم، حاجة healthy وخفيفة وبنينة في نفس الوقت. الولاد زدت قليت لهم هكا رشة فريت خاطر يحبوها. وبعد العشاء بديت باش نلم الدنيا. اول حاجة بديت بالطاوله متاع الصغار، ولدي ما عادش يحب يقعد لي في الكرسي متاع الماكلة متاعو، donc وليت حولتهم الزوز في الطاولة هذيك الصغيره، جبت لهم زوز كراسي صغار ولاو يتعشاو لوطا هكاك ارتاح. لميت التواول، مسحت لهم الكراسي متاعهم، رجعت التواول كيما كانوا قبل، لميت الطاولة الكبيره، عملت دوره هكا صغيرة في الصاله. entre temps مريم كان عندها شوية homework، شوية دروس، donc خليتها في بيتها تخدم فيهم، واني هكا كل شوية نمشي نطل عليها ونعاونها في حاجة اذا كان ما فهمتهاش. وطه يلعب بحذاها في البيت. في الوقت هذاك اني قاعدة نلم في الدنيا. رجعت الصالة كل كيما كانت هكا، ستويت المخادد وكل شيء، نفضت الدنيا الكل، شعلت ال veilleuse وطفيت الضوء ودخلت دوشت الصغار. الصغار اني ندوش لهم نهار ايه ونهار لا، يعني نهار غيب نهار. اليوم الايامات اللي لازم يدوشوا فيه وكا حاسيلو لهنا غسلت لهم، لبسوا بيجاماواتهم، شيحت لهم شعراتهم وشدوا فروشاتهم الزوز. بالنسبة للنوم متاعهم 9 يكونوا شادين فرشة، maximum 9:30، خاطر كيما تعرفوا لهنا القراية بكري 7 متاع الصباح، du coup 6 يلزمها تقوم، donc يلزمها ترقد بكري باش تشبع بالنوم. وكها كي رقدوا حكيت تاني ال salle de bain، نحيت المناشف هذوكم حوايجهم حطيتهم باش يتغسلوا. لهنا بدلت مناشف جدد ومسحت القاعة، عملت شوية air fraîche. كي شيحت الدنيا رجعت فرشت التابيات وكهو. لهنا نكون كملت salle de bain. بالنسبة للغسالة ساعات تلقاوني نغسل كل يوم، ساعات نهار غيب نهار، ساعات مرتين في النهار. ما شاء الله كيما تعرفوا مع الصغار وكل شيء، صغار في ساعة يمسخوا حوايجهم وديما يبدلوا، مع اللعب والقراية والكل، و donc ديما فما حوايج، ديما الحوايج تتلم، surtout زاده في الايامات اللي نبدا نبدل فيها الفروشات ولا حاجة تلقاوني نغسل حتى بالمرتين في النهار. donc لازم تلقى ذيك ال tâche نتاع غسيل الحوايج لازم منها. حطيت الغسالة باش تخدم على روحها ودخلت للكوجينه. Déjà فرغت ال lave-vaisselle نتاع الماعون اللي قبل هذايا نتاع فطور الصباح والكل، ومن بعد حطيت فيها الماعون اللي تعشينا فيه. الماعون نشلو اني قبل، من بعد نحطه في ال lave-vaisselle، و bien sûr فما حاجات ما نحطيش في ال lave-vaisselle نغسلها على ايدي. غسلتها بايدي هكا مع قطيرات جافيل وكل شيء. وكها لهنا كيما شفتوا معايا زاده اللي بقى من الماكلة متاع اللي بقى من العشاء معناها حطيته في حكوك بلار وحطيته في الفريجيدير، هذاك يقعد لهم الغدوه يهزوه معاهم في ال garde، يعني في العشية فطورهم في ال garde. كهو لهنا مسحت الرخامات كيما شفتوا، نحيت les articles الكل مسحتهم ورجعتهم كيما كانوا. ال four الحقيقة ما مسحتوش، بخلت عليه، خليته لمن غدوه. juste مسحت ال surface نتاع الغاز هكا وجناباتو، ومسحت جنابات الفريجيدير، على خاطر زاده ساعات كي نبدا نطيب يطش على الفريجيدير شويه، donc مسحت لها جناباتها. وكهو الغاز كيما شفتوا مسحته بال The Pink Stuff هذاك. من بعد نعمل رشه نعمل اي voilà رشه اجاكس هكا من الفوق، ونمسحه هكا بال papier باش تقعد فيه كل لمعة هذيك. وكهو لهنا نحيت التابيات وعملت ضربة aspirateur للدار الكل. ما نحبش نمسح والدار يبدا فيها هكا الغبرة والتفش هكا والبقايع متاع الماكلة وكل شيء، donc نحب نعمل ديما aspirateur قبل ما نمسح. وقبل ما نمسح رجعت الماعون باش هكا بنقص عفسة في الدار. رجعت الماعون bien sûr بعد ما مسحته. Déjà كيما شفتوا ال lave-vaisselle كملت، donc رجعت الماعون اللي غسلته بايدي وفي ال lave-vaisselle الزوز، مسحت الرخامات الكل، ومن بعد غليت الماء وباش نمسح القاعة. لهنا بدلت الساشيات متاع les poubelles متاع الدار الكل حاشاكم، وباش نبدا نمسح. المسحان ديما نغلي الماء في الغلاية ونمسح به، على خاطر بالنسبة لي هكا التعقيم يكون خير وينظف خير ال surface. استعملت المعقم هذاك داك بريحة ال شو اسمه الصنوبر، ريحته ياسر بنينة، تحسك هكا تشم ريحة نظافة في الدار quoi. حاسيلو لهنا مسحت الدار الكل. الزربيه نتاع الصاله bien sûr ما نحيتهاش، هكا juste دنيتها شويه، بلاصة العفسو برا هي اللي مسحتها. وكهو لهنا بعد ما شاحت الدنيا والغسالة déjà كملت، مشيت نشرت الحوايج ودخلت الحوايج اللي déjà منشورين طويتهم. ولهنا كان فما حوايج يلزمهم يتحدوا، l'uniforme متاع الصغار اللي باش يلبسوهم من غدوة، وحوايج خدمة راجلي وكل شيء، donc حددتهم. حضرت ال lunch box متاع بنتي اللي باش تهزو غدوة الصباح للمدرسة، حطيته في الفريجيدير. ولهنا دخلت عملت دوش بعد نهار طويل، لبست بيجاما نظيفة، عملت هكا كريماتي وبرفانيتي وفازيتي وكل شيء، وخذيت الزنك والمغنيسيوم اللي يعاونوني باش نرقد مرتاحة في الليل، bien sûr مع حاجة دافية في السهرية. الليلة سهرت باش نعمل لكم المونتاج متاع الفيديو هذايا. تو نقول لكم هذا هو الفيديو متاعي بتاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. اذا كان عجبكم ما تنساوش باش تحطوا لي j'aime، تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. نقول لكم توا بالسلامة ونشوفكم في الفيديو اللي جاي ان شاء الله. bye bye.